السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، واليوم أول فيديو ب Free Fire. طبعا اليوم راح أورجيكم خدعة كيف بتفوت بالمتجر بدون ما بيتبند حسابك ولا يصير أي إشي لحسابك هذا. وأنا مجرب هاي الطريقة وما صار أي إشي لحسابك. أول إشي بتشتروا أداة الحرف، اعملوا مثل ما أنا عم بعمل وهذا راح تزبط. طبعا لا تنسوا like واشتراك. طبعا بنجيب هاي الأرضية بنحطها هون تحت الشباك بالضبط. 1 2 3. إذا طلعت لكم هاي الكبسة معناتها هذا ال glitch زبط. تكبس عليها، شوفوا وين نزلنا. تضلوا ماشيين ماشيين لحد ما توصلوا للمتجر. شوفوا في اشي هون بتقدر تطلع عليه. ايوه هون شوفوا نحنا وين صرنا. صرنا داخل المتجر، بس انت للأسف ما بتقدر تتحرك، ما بعرف ليش. طبعا ان شاء الله بكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك. بس مع السلامة.